السلام عليكم أولاد خالتي المحترمين. من كم يوم ظهر الأمير السعودي تركي الفيصل في مؤتمر في المنامي بيحمل اسم قمة الأمن الإقليمي السادس عشر، وركز لي هون على كلمة الأمن الإقليمي، وشن هجوم عنيف وغير مسبوق على الكيان الصهيوني. يعني الأمير ما قال هيك تصريح لما كان بيشتغل منصب وزير المخابرات السعودية، ولا حتى لما كان سفير للرياض في واشنطن، وبعد منها طلع علينا مرتزقة الكيبورد وجماعة الذباب الإلكتروني بدهم إيانا نمدح بالأمير ونؤيد اللي قاله، ومباشرة بلشوا الهجوم. انتوا بس شاطرين تحكوا على السعودية وتطبيق السعودية، هاي الوزير حكى كلام أكثر من اللي انتوا بتحكوه، فرجونا شو راح تعملوا هلأ. ومش بس هيك، بل وصفوا كل واحد ما بيمدح كلام الأمير انه عميل اخواني ومن جماعة قطر، ومن تبعون هدول اللي بدهم اردوغان يكون خليفة المسلمين. ول طولوا بالكم علينا يا جماعة، ما تاخذونا بالصوت والدوكي، بدكم تطولوا بالكم كتير. لكن خلونا نسمع اول شيء شو قال سمو الامير وبعدين بنحكي. The Israeli governments portray themselves as peace-loving upholders of high moral principles, and yet they have claimed to be the protectors of human rights, and yet they proclaim that they are the only democratic country in the Middle East. They humbly depict themselves as a small, existentially threatened country surrounded by bloodthirsty killers who want to eradicate her from existence. They declared war on Hamas as a terrorist organization, and yet they profess that they want to be friends with Saudi Arabia. And yet, all Israeli governments are the last of the Western colonizing powers of the Middle East. From the time of the Balfour Declaration, they have forcibly evicted the inhabitants of Palestine after the 1948 war, as attested to. واو، شي فاخر وكلمة نارية وقولة حق. ومش بس هيك، بل كفى الأمير كلامه وشن هجوم ساحق وماحق. اسمع. They burned the villages of the Palestinians to the ground. They repeated that calumny after the 1967 war, when more of the inhabitants of what remained after the 1948 war were equally dispossessed of their lands. Despite several UN Security Council resolutions rejecting the acquisition of territory by force of arms, all Israeli governments paid no heed to them. They continued to colonize more territory of the lands they occupied in 1967. جد فاجأتني، شو اللي عم بيصير يا عالم؟ يعني طلع الأمير بيعرف كل الحقائق وما في شي مخبى عليه، بعدين يخزي العين عم بيحكي إنجليزي مثل البلبل، ما بيغلط بحرف، بل إنه كمان ما وفر قانون القومية اليهودية. طبعا في إشارة منه إنه الكيان الصهيوني كيان عنصري ومتخلف. The Israeli Knesset passed a law that defines the citizenship of Israel as exclusively Jewish, denying the non-Jewish inhabitants of Israel of equal rights under the law. جد يا ولاد خالتي أنا لحد هون منبهر بكلامه لسمو الأمير. يعني مين منا ما بيحلم إنه المملكة العربية السعودية وكل دول المنطقة وأنظمتها تاخد هيك موقف؟ لك هذا الحكي اللي بيرفع الراس، وأكيد بعد هذا الحكي لازم يكون في موقف حاسم وحازم ورادع وساطع ومزلزل. يعني أنا صراحة تحمست وقلت خلص، بما إنه السعودية هذا هو موقفها صار لازم أبلش أضب غراضي، ومستحيل الكيان الصهيوني يقعد بعد هالكلمة يومين، خلصت أيامه. وركز لي هون يا بن خالتي على كلمة وإذ الكلمة بتكوع وبتروح على مكان تاني، وبنعرف ليش الأمير غضبان كل هذا الغضب. And yet, proffering friendship to the Kingdom of Saudi Arabia has not stopped the successive Israeli governments from unleashing their political minions and their media hounds from all countries to denigrate and demonize Saudi Arabia. And yet, it is Israel that has occupied neighboring Arab lands, not the reverse. What the Arabs have waged since 2002 is the Arab Peace Initiative. I repeat, Peace Initiative, which all Israeli governments. أيوة، يعني القصة إنه الكيان الصهيوني كذاب ومنافق وعم بيلعب أضليل. من جهة برسل وفود تترجى السعودية توافق على التطبيع، ومن جهة تانية بترك كلابه في الإعلام يهاجموا السعودية. اخص على هيك كيان منحط. ومع هيك موقف الأمير ثابت لا يتزحزح. بقول لك بعد كل اللي صار بعده متمسك بمبادرة السلام العربية. ومش بس هيك، بل بقول لك
هاي المبادرة مش رح تكون تطبيع مع دولة واحدة أو تنتين أو ثلاثة، لا، هاي المبادرة رح تجيب لكم تطبيع مع 57 دولة إسلامية، وإحنا رح نسامحكم بكل الأراضي اللي احتلتوها قبل العام 1967. We heard from Minister Zayani that the initiative is the policy of all Arab countries, including the ones who made peace with Israel. He also called on the Israeli government to build on the recent peace accords to achieve the comprehensive peace we all seek. The Arab Peace Initiative is also the policy of all of the 57 members of the Organization of Islamic Cooperation. We heard on numerous occasions from the custodian of the two holy mosques, King Salman, and Crown Prince Mohammed bin Salman. وإذا فاكرين يا ولاد خالتي إنه الأمير تركي الفيصل وقف لحد هون بتكونوا غلطانين، فالزلمة اسمعوا شو قال بعد هيك. Abrahamic Accords are not divine writ. If they are based on geography, then there can be no Abrahamic Accords without the inclusion of the land of Abraham, Mecca al-Mukarramah. For that to happen, the Arab Peace Initiative must be implemented with regard to Palestine. So I call on the people of Israel to take the extended hand of peace and end this tragic charade. Only then can we together meet the other colonizing pretender that boasts about its control of 4 Arab capitals, Beirut, Damascus, Sana'a. سمعتوا؟ والله هاي فضيحة ما في قبل منها فضيحة. سمو الأمير بقول لك كيف يعني انتوا بتسموا الاتفاقات باسم نبي الله إبراهيم؟ ليش انتوا مش عارفين انه أرض إبراهيم عليه السلام في مكة؟ شو يعني انتوا بدكم تاخذوا الاسم بدون ما تدخلونا اصلا معاكم بالتطبيع؟ يعني والله يا سمو الأمير هيك راح تفتح باب ما راح يخلص. إذا مكة هي أرض إبراهيم عليه السلام ولا شك إنها هيك، والصهاينة عم بزعموا وبقولوا إنهم ورثة إبراهيم عليه السلام، يعني أنت هيك فتحت لهم باب بكرة يصيروا يطالبوا بمكة نفسها على أساس إنها أرض صهيونية. وكمان اللي انتبه منيح لكلامه للأمير فيصل راح يشوف إنه هو ما عنده مشكلة إنه يتحالف مع الصهاينة ضد الدولة اللي بيوصفها إنها احتلت 4 عواصم عربية. طيب يا سمو الأمير بدك تاخدنا بحلمك شوي، يعني أنت زعلان من الصهاينة إنه سرقوا الأرض واحتلوها وهاجموا دول عربية تاني واحتلوا أرضها وبيروحوا بيكذبوا على العالم كله وبيزعموا إنهم بلد ديمقراطي، وإنه كمان بيروحوا بحطوا حماس على قائمة الإرهاب. أنا هاي الشقفة تبعت حماس صراحة ما فهمتها منيح، يعني إنه هو بس الكيان الصهيوني اللي حاطط حماس على قائمة الإرهاب؟ ليش السعودية نفسها مش حاطة حماس على قائمة الإرهاب؟ بل واعتقلت كثير فلسطينيين لأنهم من حماس أو بتهمة الانتماء لحماس. هلأ جماعة حماس راحوا رحبوا بكلمتك واعتبروها كلمة تاريخية. ما هو يا حرام شو طالع بإيدهم يعملوا؟ يعني سموك أدنت الكيان الصهيوني اللي بيوصفهم بالإرهاب، وكمان حكيت إنه بعدك متمسك بالمبادرة العربية، فاضطروا الجماعة يرحبوا ويهنوك، بقولوا لك بلكي بلين الموقف بيننا وبين السعودية شوي. بس مش هون القضية، هاي فقط على الهامش. القضية يا سمو الأمير إنه سموك بعد كل هذا الهجوم طلع معاك إنه لازم الكيان الصهيوني يوافق على المبادرة العربية اللي بتفتح قدامه التطبيع مش بس قدام دولة أو تنتين أو 3، بل مع 57 دولة مسلمة دفعة واحدة، وإنه لازم تكون السعودية هي في قلب اتفاقات إبراهام. طيب لكن عشو الهجوم إذا أنتم مستعدين تعطوا كل شيء للصهاينة وقت ما بدهم وبشروطهم؟ أنا صراحة ما تفاجأت من الكلام الأخير اللي قاله الأمير تركي الفيصل، واللي بتذكر تاريخه بيعرف كتير منيح إنه كان من أول العرابين للتطبيع بين السعودية والكيان الصهيوني. وشوف لي مثلا شو حكى لهذا الصحفي الصهيوني في 13 شباط من العام الماضي. Speak Arabic much better. What happened? قبل عدة سنوات ولكن نسيت. أنا بفهم كثير. أنا بفهم كثير وممكن أتمكن عن قراءة وكتابة، بس الكلام أصعب من ذلك. You live where? In Tel Aviv. In Tel Aviv? In Tel Aviv, yes. Yes, in Tel Aviv, and it's. I hope you'll be able to also to visit someday. I hope so. You can host me. Yes, I would love to. An evangelical pastor, a very good friend, visits Israel all the time. And he sent me a picture of a street sign that says Shari' al-Malik Faisal in Jerusalem. And
That's one of the places I will visit immediately when I go there. وكمان بطريقة أكشف لك هالصورة مع موسى يلدن رئيس الموساد السابق ورئيس الأمن القومي الصهيوني، واللي عنده ذاكرة منيحة بتذكر اللقاء اللي صار في معهد واشنطن بين الأمير تركي الفيصل ورئيس مجلس الأمن القومي الصهيوني السابق يعقوب أمدرور في أيار من العام 2016. يعني سمو الأمير ركن من أركان التطبيع حتى قبل وصول الأمير محمد بن سلمان لولاية العهد، وكان بحكم شغله كسفير في واشنطن أو وزير الاستخبارات السعودي بيعرف كثير من الأسرار، وكان عارف حاله بالضبط شو عم بيعمل. وهون راح نرجع نسأل السؤال الأساسي، طب ليش شن هجوم كاسح وماحق وساحق على هذا الكيان الصهيوني؟ الجواب يا بن خالتي من جزئين. الجزء الأول بكشفوا كلام الأمير نفسه لما قال إنه الصهيوني بيبعت وساطات للسعودية من جهة وبيطلق كلابه تهاجم السعودية في الإعلام من جهة تانية. يعني الأمير مزعوج من السلوك الصهيوني. وما ننسى هون إنه كان في زيارة سرية وما حدا بيعرف فيها التقى فيها نتنياهو مع ولي العهد السعودي بوجود وزير الخارجية الأمريكي مايك بومبيو، وكان الاتفاق يا بن خالتي إنه تبقى هاي الزيارة سرية، بس نتنياهو مثل عادته راح سرب خبر الزيارة للإعلاميين الصهاينة اللي وصفهم الأمير تركي بأنهم كلاب الإعلام. وطبعا هذا الشيء أغضب ولي العهد السعودي وأغضب الأمير تركي اللي كان على ما يبدو أحد اللي اشتغلوا على هذه الزيارة والمواضيع اللي كانت عم تتناقش فيها. ما هو رجل بمكانته وتاريخه صعب إنه الواحد يصدق إنه كان بعيد عن هيك حدث. الجزء الثاني من الجواب يا بن خالتي هو وصول بايدن إلى الرئاسة الأمريكية، وهون كانت رسالة الأمير تركي واضحة جدا جدا. الظروف اليوم تغيرت، وبدل ما نبيع نتنياهو الكذاب راح نبيع لبايدن، وراح نحكي نفس اللغة اللي بيحكيها عن إسرائيل، وراح نرجع نتبنى المبادرة العربية ونحاول نبيعها للأمريكان. وما ننسى هون وهو غضبان وعم بهاجم الكيان الصهيوني إنه بيطمنه وبقول له بعدنا معاكم على نفس خط التطبيع والاتفاقات الإبراهيمية. وبحبك تعرف يا بن خالتي قبل ما أختم إنه كل هاي الانقلابات بالمواقف إجت نتيجة التغيير في الانتخابات الأمريكية، لأنه الشباب يبدو كانوا مراهنين على شيء وطلع حساب القمح غير حساب البيضر. بس هيك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.